السلام عليكم. هنعمل مع بعض النهاردة مسقعة كده بالخضار في الفرن من غير قلي ولا زيوت. حاجة صحية جدا جدا ومشبعة، ويعني اي حد بيعمل دايت ياكل منها وما يخافش. حلوة جدا ومش شاربة اي زيت. نقول بسم الله. هنبتدي بقى بالوصفة بتاعتنا. معايا بتنجان هقطعه كده صوابع، ومعايا كمان فلفل قطعته. معاكي فلفل حامي وفلفل بارد عادي، ومعايا بطاطس. هقطع البطاطس كمان صوابع، ما تكونش رفيعة، يعني عادي سميكة شوية زي ما احنا شايفين. والفلفل بالكمية اللي انتوا حابينها سواء حار او بارد. معايا جزر قطعته كده سلايس، طبعا برضو سميك شوية. ممكن كمان في الوصفة دي نضيف كوسة، هتكون حلوة قوي برضو، وهتضيف للقيمة الغذائية بتاعة الوصفة بتاعتنا. انا كده بقى هعمل ال الصوص بتاعها. زي ما احنا شايفين كده انا عملت صلصة وتوم مفروم، وعملت بابريكا وفلفل اسود وكزبرة جافة وكمون. وقلبت بقى الكلام ده كله كده مع بعضه زي ما احنا شايفين، وضفت هريسة شطة. لو مش عندك هريسة الشطة ممكن تضيفي شطة جافة، او فلفل معجون الفلفل الحار، او صوص حار. اي حاجة حارة شوية هتدي معاكي النكهة. وهضيف بقى الدريسنج ده عليها زي ما احنا شايفين كده. هنقلب بقى الكلام الحلو ده مع بعضه كده. انا عايزاها تشرب بقى من الصوص بتاعها ده وتتبل كلها. طبعا الملح اساسي، انا نسيت اقول لكم الملح طبعا في التتبيله. وضفت كمان زيت على التتبيله، وكل حاجه بقى غلفناها كده بالزيت بالتتبيله بتاعتها زي ما احنا شايفين. وبعد كده بقى عندي اكياس حراري من بتاعه الفرن، وهحط المكونات بتاعتي دي في الكيس الحراري. انا الكميه اللي عملتها اخدت معايا كيسين، على حسب الكميه وعلى حسب حجم الكيس اللي هتستخدميه. قفلت بقى الاكياس بتاعتي كده كويس، وحطيتها في صينية وخرمتها طبعا عشان ما تفرقعش مني في الفرن. وحطيتها في صينية الفرن، والفرن طبعا سخن، وهدخلها بقى في الفرن. هنا طبعا الفتحات ما ننساش يا جماعة عشان ما ينفجرش مننا في الفرن. على بقى ما الصينية دي تستوي كده في الفرن، هي مش بتاخد وقت كبير. هكون انا حضرت لها كمان الصلصة اللي انا هسقيها بيها. هنا بقى على النار زيت وتوم مفروم. التوم ده انا اللي بفرمه وبفرزه، ممكن اعمل لكم فيديو عليه. ونزلت عليه كزبرة جافة وخل. بصوا بيودي الطعم بقى في حتة تانية خالص. نزلت بقى بعصير الطماطم، وهقلب كده الكلام ده مع بعضه. هضيف ملح خفيف ليه عشان انا حاطه ملح اصلا في التتبيله. خلاص سبته استوى، وبعدين سقيت بيه المكونات بتاعتي بعد طبعا ما خرجتها من الكيس الحراري، ودخلتها الفرن 10 دقايق كمان. اخدت كده لون زي ما احنا شايفين، وبألف هنا وشفا. عايزه اقول لكم المكونات كلها دايبه دوب. البطاطس، البتنجان، كل حاجه دايبه منسجمه جدا مع بعضها، طعمها تحفه.